البيت. مبروك. يا رجال. اقرا تفضل. السلام عليكم. يا هلا يا هلا. السلام عليكم. عليك السلام يا هلا. شلون صحتك؟ خير الله يسلمك. كيف شلونك؟ حالك؟ شلونك؟ سك طيب. كيف الحال؟ يلا حي رجال. خير الله يسلمك. يلا حي. سك طيب. يلا والله تفضل والله تفضل والله تفضل. تستريح والله. مرحبا يا رجال. تفضل، تفضل. كيف حالك؟ تفضل. سم الله تفضل. عدوك، سم الله عدوك، سم الله عدوك. اقس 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 الله الرحمن. الله اقعد. يسلمك. وشلونك؟ اقعد والله اقعد الحمد اقعد لله. بعد اقعد ما اقعد اقعد اقعد. ما تمر ولا وش هذا؟ ولا تمر. شلونك؟ خير الله يسلمك. من هالبراد. شو؟ هات تمر والله انه تمر طيب. الرجال. وش علومك؟ شيء صايد من البراد. ها؟ جاني صايد من البراد. والله قايل وش علومك؟ والله علوم يا ربك الحمد سرك. اخبارك؟ شلونك انت؟ يلا حي رجال. الله يحييك. مساك طيب. الله يسلمك. وشلونك؟ والله الحمد لله. شلون الحال؟ والله بخير. من جاي يا اخي؟ تقهق عاش عاش. تقهق تقهق الله يفرحنا. تقهق امحى الله تقهق. جاي من طوارف لبنان. من لبنان. من لبنان جاي والله صار لي يمكن ها. 4 سنين وارجع لبنان ولا البر وهالنفود وارجع لبنان واقعد. تقعد وترك لبنان لبنان واطلع لبنان. بسم الله، ايش عرفكم انتم يا لبنان لا النفود؟ انا رجال خاص بهالنفود. لا اله الا الله. وجاي طال عمرك. احسبك سعودي اول. والله رجال انا بدوي. عندك حلال. بدوي عندي لي بعارين منوعة. كل ناكل حالة. شلونهم بعارين؟ والله واحدة بنية، واحدة اجمع. انا احب بنيات. وش هي؟ بنية واحدة. ايه. واحدة طال عمرك خضراء، واحدة ملونة. اجمع. انا احب رجال بدوي واقعد. لا خب ساعة. والله ما انا وش اللي صار؟ وعندي لي تيسن، وعندي لي مع ملونة، يبغى ملونة عندك. كل لون حاطه ابعد اتمنظر. وغير وش معك غير بعرين؟ بس طال عمرك. بس والله ما يجي. والله ما يجي. والله انك متعلم. والله ما يجي. متعلم. رجال وش علومكم؟ والله بخير شلون؟ ساكن بهذا من عهد. ها انا مبطي بهالنفوذ لي سنين. من عهد طويل. من عهد طال عمر. ما شاء الله، لا اله الا الله. اي نعم. اذكر الله. قديم. ما شاء الله. لا اله الا الله. وقعد انا طال عمرك بهالنفوذ نبت. إيه؟ مرة غرست طال عمرك وجانا رجال بدوي. من اي القبايل انت؟ اقعد. انت من اي القبايل؟ انا طال عمرك صبيح عدنان الراوي. صبيح عدنان الراوي، احنا ناس من قبيلة الراوي بلبنان. الراوي ولا انا خبر واحد اللي قالوا صبيح بن مهيديب الرفيسي. ما ادري هذا فخذ الحالة. يرفسون رفس. يرفسون الناس. إيه؟ الله لا اله الا الله. ما انت منهم. ماني منهم، انا الراوي. إيه هذولك خونه. الراوي طال عمرك. ايه. شايف لبنان؟ إيه؟ شايف لبنان؟ نعم. لا اله الا الله، بجنب لبنان. عند لبنان ما تشوف الا لبنان طالعة عندك. ونياق خضر وحمر. ونياق منوعة، طال عمرك انا جاي على زهريات على مع الزهري. ما طال عمرك واحدة زهرية بس والله ما عاد يعجبني لونه. ليه؟ والله ما يعجبني لونه يا رجال. ليه؟ تقعد تنطط معهن قرة معهن بقرة واحدة وتقعد ترضع منها النياق. وعنزن. إيه؟ عنزن ما شاء الله. عنزن لونه طال عمرك. وسيارتك وش اللي تروي عليها في يارس. شو؟ يارس اللي قاعد نروي على اليارس وش؟ يارس نقعد صغيرة. صغيرة هذه طال عمرك. تروي عليها. ايوه عز الله حط صحة. شايف ناس صحة؟ بهالدبة ابدي كلها الصحات. واقعد اتنطط. تنطط بس الصحات. لا والله. بالله يا شيخ والله يا صبيح انك. انا رجال شيخ. يارس ما تستحي. شوف يا رجال انا رجال بدوي. بك خلاف لا عز الله انا كل من يجيني يقول لي يا رجال وش علامة؟ يا رجال وش جرالك؟ وانا رجال بدوي. انا رجال من الراوي. رجال معروف بالبداوة. طيب تعرف عرف لي انه النفود طال عمرك انا صار لي طال عمرك قديم اطلع بالنفود واغرس واقعد هالبعارين وهالبقر وهالتيس. عندي تيس يقرا الطير الطاير. شو؟ تيس يقرا الطير الطاير. والله ومان الله شيء عجيب. يا حق الطير. يقعد يقرا الطير. طيب عرف لي النفود ابي. النفود طال عمرك، النفود طال عمرك شايف النعجه؟ انا رحت مع الناس النعجه. حاجة وش انعجت؟ نعاجة درعه. إيه. وقعت نعاجة، يقولها الناس، يقول يا الناس وينها نعاجة وينها نعاجة، ما من لا نعاجة ولا. لا ابيك النفوذ تعرف القعر، تعرف اعرف كل قعر طالع، كل حي، كل زاوية، كبد وقعر، كل كبد والسلوى والكل كله. كل ما شاء الله لا اله الا الله كله. وانت وش جابك بهذا؟ رجال بدوي؟ حاب بدوي انا مبطي ولا بدوي ما شاء الله. حاب صبيع. نبي لنا فرس طال عمرك، فرس صبيع. انت رجال من اول وصار عليك اختلاط شيء؟ لا بالله قلبت انا عند طال عمرك بلبنان. على اليابس؟ لا بلبنان. مروي معك صراع يوم تجلب. معي صح. هو البلا. وين شو اسمه؟ وش؟ نبي لنا طال عمرك حصان اصيل يقول لك. حصان الشهري هذا من سلالة معروفة؟ نعم. من سلالة معروفة. ايه. نبي لنا طال عمرك صقل. نبي لنا طال عمرك سلقتن خضراء. عندي سلوقي وأنا جمعهن على بعضهن. وأنا جمع طال عمرك رجال أهوى البدو والصيد وعندي طال عمرك رجال شرواك الطيب. شرواك الحلال. الله يحلي أيامك ويسعدك وتقعد تنطط. اليارس يعني تروي عليا. أروي عليا. وين؟ كيف يدق يا رجال، يا رجال بدو ما وين بالعليم يركبون الكبير هذا، لا كيف ولا كيف نحر. طيب حول العليم انت ولا وين؟ حدر من ضلع النفود. حدر ضلع شايف عمرك ضربك احد بقعر ولا بشيء؟ لا ما عمره حط راحه، ما حد يقدر. طيب الحين جيتك بهذا وش عنده؟ والله يا رجال نعلمك، قل لا اله الا الله اذكر الله. انا نسيت اصب لك يا رجال. لا يا رجال فضحت قلبي. يا رجال عندك والله ما ادري وش اللي يروي علي. شيء عند اقوى نعرف اقوى البتر والنايمه والكوت طيبه وعامره. عشت طال عمرك، عشت. يا هلا والله، يا هلا والله بصبيح. والله يهليك. يا هلا والله، اول مره تشوف لبناني اسمه صبيح وبدوي. الراوي بدوي والله العظيم انك يا رجل لبناني وبهالنفوذ والله انك. طيب تعمل همبرجر. كل يقول وش تعمل همبرجر بقى؟ نعمل همبرجر ونقعد جمري. تعرف الجمري؟ عارف الجمري. نقعد نبطحه، نقعد يا باط حيلكم انتم. نقعد نبطح الجمري، نبطح على الارض، ها، ونقعد نطلط على تراب عليا. نطلط والله نطلط على بطنك. الله يطول عمرك. الله يجزاك خير ويسلمك. بس وش يا رجال؟ ايه تعرف الارطاء؟ انا عارفه. ايه انا رجال بدوي، لا تسالني عن شيء، لا تسألني عن شيء. كل عمري قضيتها من لبنان طالعا لديار هالنفوذ. أقعد أنام مرتين واحدة من المرات جاني ذيب طالع. أيوة. وأنا وحيد، لا اليارس والنياق والخضراء والحمراء والزرقاء وفرس لونها ثلجي أو مغيمة المرة. ويجيني الذيب طال عمرك شايف إن أنا يا أخي ساعة تريك بنت بسيط. أحط يدي بوم حلقة وأقعد أجر لسانه وأجر لسانه وأقطع من عرجه. قطعت رجله. أقطع رجله والعن والده. يلعن ديب وش بنت والله. الله يطول عمرك، الله يطول. ما احنا شاربين الكاس الا بطلب طلب طال عمرك. طلب وش؟ أنا جايك طال عمرك. جاي من لبنان ورجال عايشين بهالمملكة والحمد لله وبدوين وريدي طال عمرك واحد. لا بين بدوي. نعم بدوين. ما دامك على يارسه بعد حيبين. الله يطول عمرك. والله بين حتى وجهك سبحان الله. الله يستر عليك ويضرب راسك. الله يسلمك، الله يعزك. الله يكسر راسك. الله يبكسك. وقعد ابي طال عمرك على سنة الله ورسوله. ما اشرب هالكوفي وش هال اطلبي جاهز مجهز. تعرس علي انا. الله يحشمك. نبي حرمة من حريمك. والله عندي حرمة من حريمك والشبكة جاهزة. عندي الله يطول عمرك. عمر لي شهرية. الله يجزاك خير. الله يجزاك خير. والله هذا لا زول. هذا علي لا زول. وعلي كم عمره؟ والله بالعشرينات. هذا الطلب. الله يطول عمرك. الله يجزاك خير. والمهر؟ نشرب لا تشرب دقيقة. دقيقة في فوضى هي تشرب. تبي ترجع عن كلامك؟ لا ما راجع عن كلامي دقيقة. الرجال البدو ما يرجع عن كلامه. دقيقة اصبر يا حبيبي دقيقة. احنا نبي الزرق والصفر هذول اللي عندك انياق. مهر بدل هالشهريه اللي عندك. ايه واليابس. والله شايف طال عمرك الانياب غالية على شيء، مار كل يجيني بالنفوذ، خذ خذ واعط. شيك مفتوح. لا اله. شيك مفتوح. اقول قول قال لك اقول اتجوز الكلب الاسمر ولا اتجوزه؟ الله يطول عمرك. تسمع وش كلامك يعني؟ تسمع اجوز الكلب الاسمر ولا اجوزك؟ انت الله يجزاك خير. الله يطول احد يروي على يابس. الله يجزاك خير. صفراء وخضراء وحمراء. لا وش على وش جرالك؟ وش جرالك؟ وش جرالك؟ وش جرالك؟ وش جرالك؟ لا لا طلع اعترف. لا يا عواد اعترف. لا لا لا. وش جرالك؟ وش اليارس؟ وش عندك؟ تعلمني انت وش جرالك يا رجال؟ قل لا اله الا الله. قل لا اله الا الله. ما عاد اريد حرمه. اقول اعترف. ما عاد اريد حرمه. اعترف بالصحيح. ما اريد حرمه والله. اكذب. وش تكذب؟ اكذب. ما عندي لا سالفة من هان ولا سالفة من هان. ولا انت حق نفوذ. ولا انا نفوذي جاي اضحك على العالم ولا طارينا وقعد اتنطط على العالم. والله اكذب عليك. هيدا الخلا.